بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض بداية موفقة إن شاء الله، بداية موفقة إن شاء الله. شيخ أحمد الله يفتح عليك. والله سميع عليم. ما شاء الله. نعم نعم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الله يا أستاذ. الله. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. يا سلام. إيه القفلة دي؟ الله الله. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. أحمد أنت لسه شاب، أنت شاب والله. يا سلام. عيد. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. الله عليك. ما شاء الله. آمين. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. إنك أنت السميع العليم. أحسن هذه. ما شاء الله. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. فتقبل
شاء الله ما شاء الله يا استاذ، الله يفتح عليك ما شاء الله. لازم ابوسك والله، لازم ابوسك والله، لازم ابوسك والله. الله يفتح عليك، الله يفتح عليك. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. ما شاء الله. الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله. الله يفتح عليك يا احمد، الله يفتح حبيبي، الله يزيدك يا الله. شوف الحفله دي حيه مش ميته يعني، انت امام القراء. قال يا مريم أنى لك هذا كده كده يفتح عليك. قالت هو من عند الله. سحرت قلوب إن
دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. حاجة جديدة. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. عليك. طب النبي سمعنا شويه كرة بقى. خش على كرة ماشي؟ نعم يلا خلاص. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. الله يا فنان الله يا فنان. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
تلاوتك جميل. واذكر ربك كثيرا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. ما شاء الله انت عجيب. تلاوتك جميل. نعم قلبي. صوتك جميل. نعرة التكبير. نعرة التكبير. الله أكبر. بنغلاديش بنغلاديش. زندباد زندباد. إيران إيران. زندباد زندباد. أحمد بن يوسف الأجهري. زندباد. علي أبو القاسم إيراني. زندباد زندباد. حامد شاكر نجار. زندباد زندباد. يسوع كريم فلسفة. زندباد زندباد. Islamic Culture and Relations Organization of Iran. Zindabad! Zindabad! Iran Embassy. Zindabad! Zindabad! Iran Embassy. Zindabad! قال رب أنى يكون لي غلام قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر جميل. قال كذلك قال كذلك قال كذلك الله يفعل ما يشاء. الله تكبير. أحسن. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل